احنا بقينا قاعدين والله مجموعه اطفال في البيت، فجاه لقينا مدفعيات بتضرب من جميع النواحي، يعني نطلع كده بتضرب هنا بتضرب هنا بتضرب. احنا واطفالنا ارتعبنا بشكل مش طبيعي. الضرب كثير، الصغار كلها انصرعت خافت، يعني احنا الكبار اللي شوف من يوم ما انولدت انا واحنا في الحرب صرنا بخفنا، يعني ما حدش قادر يتحمل هذا حاجه. ذكرى ايام بالليل بشهر 2 كشايو بريت الكام زكوت قريب شلي لمزالين ولكل المشفخة لكلهم يسبيكوا لي كنس لمكلاد וקרה מה שקרה, אתם רואים כל הבית נהרס, כל הבית היפה שלנו ושמור נהרס, אבל אנחנו מתפללים ואומרים תודה לאל שההורים יצאו בריאים.